بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما بعد. قال المصنف رحمه الله: باب الحامل ترى الدم. قال: أخبرنا عبد الرزاق رحمه الله أنه قال: أخبرنا معمر عن الزهري وقتادة قال: إذا رأت الحامل الدم وإن حيضتها على قدر أقرائها فإنها تمسك عن الصلاة كما تصنع الحائض. قال معمر: إذا رأت الحامل الدم إيش؟ إذا رأت الحامل الدم وإن حيضتها على قدر أقرائها فإنها قال: إذا رأت الحامل الدم وإن حيضتها على قدر أقرائها وإن المخففة وإن حيضتها على قدر أقرائها فإنها تمسك عن الصلاة كما تصنع الحائض. قال معمر: قال الزهري: تلك الترية. وقال: أخبرنا عبد الرزاق رحمه الله أنه قال: أخبرنا معمر عن عبد الكريم الجزري عن ابن المسيب وعن عبد الكريم الجزري غير عبد الكريم بن أبي المخارق. عبد الكريم بن أبي المخارق ضعيف، والجزري ثقة. وعن عمرو عن الحسن في الحامل ترى الدم قال: هي بمنزلة المستحاضة، تغتسل كل يوم مرة عند صلاة الظهر. وقال عبد الرزاق رحمه الله عن معمر عن قتادة أنه قال: إذا رأت بعد الطهر اغتسلت. وقال: أخبرنا عبد الرزاق رحمه الله أنه قال: أخبرنا ابن جريج قال: قلت لعطاء: امرأة تطلق فترى الدم قبل أن تضع، أحيضة ذلك؟ قال: لا، ولكن بمنزلة المستحاضة، تغتسل لكل صلاتين ثم تجمعهما. قلت: يغلبها الوجع؟ قال: فلتتوضأ ولتصلي حتى تضع. وقال عبد الرزاق رحمه الله عن الثوري عن جامع بن أبي راشد عن عطاء بن أبي رباح في الحامل ترى الدم قال: تتوضأ وتصلي ما لم تضع، وإن سال الدم فليس عليها غسل، إنما عليها الوضوء. وقال: أخبرنا عبد الرزاق رحمه الله أنه قال: أخبرنا محمد بن راشد أنه قال: حدثنا سليمان بن موسى عن عطاء بن أبي رباح عن عائشة أنها قالت: إذا رأت الحامل الصفرة توضأت وصلت، وإذا رأت الدم اغتسلت وصلت، ولا تدع الصلاة على كل حال. هذا إذا رأت الصفرة وإيه؟ عجيب، لأن عائشة رضي الله عنها ممن يقول بأن الحامل تحيض، تعتد بحيضة، مش العدة، يعني تعتد بهذا الدم أنه حيض. وهذه مسألة طب قف هنا، هذه مسألة خلافية. تفضل حديثين، يبقى حديثان. تفضل. وقال: أخبرنا عبد الرزاق رحمه الله أنه قال: أخبرنا معمر عن أيوب أنه قال: كتبت إلى نافع أن سل سليمان بن يسار عن امرأة حسبته قال: ترى الدم وهي حامل، فكتب إلي نافع أني سألته فقال: إنها إذا رأت الدم بغير حيض ولا زمانين فإنها تغتسل وتستثفر بثوب وتصلي. يعني عندها مستحاضة، لأن الزمان ليس زمان إيش؟ حيض. لكن المسألة أن الحيض يدور مع الدم حيث دار. لكن أعجبني هذا الإسناد. شوف انظر، أيوب طبعا أيوب بن أبي تميم السختياني، طيب وإن كان رمي هو أيضا في المذهب، لكنه شوف يرجع إلى نافع ويقول لنافع ارجع لمن؟ للعالم، لأنه سليمان بن يسار من الفقهاء السبعة في هذا. شوف انظر، يعني يعرفون من الذي يرجعون إليه. هذا الذي ضاع في هذه الدنيا الآن. تعرف من ترجع إليه. عذر المسائل لا ترجع فيها إلا للعالم الراسخ، ومسألة التخصص من الأهمية بمكان. لما ترجع لمحدث في مسألة فقهية لن تجد عنده شيئا. المسألة الشهرة هي بتعمي في الناس. وإن رجعت للمحدث إن لم يكن متخصصا في الفقه، وإن رجعت للفقيه تسأله عن حديث في صحته وضعفه، مقبول أنت رجل غير منشغل متخصص. أما كما قلنا إذا كان من أرقى الناس منزلة من جمع بين الحديث والفقه فحي هلا وأهلا وسهلا.
هذا الجائزة الكبرى التي لابد أن تعض عليها بالنوارث. وطبعا هنا عدها منها من المستحاضة إن لم يكن الزمان زمان حيض. ولازم قول سليمان بن يسار بأنه إذا رأت الدم زمان الحيض فهو حيض وإن كانت حاملا. هذه كما قلنا المسألة خلافية بين الفقهاء. وقال أخبرنا عبد الرزاق رحمه الله أنه قال أخبرنا معمر عن أيوب عن ابن سيرين عن أم عطية أنها قالت لم نكن نرى الصفرة والكدرة شيئا. وقال عبد الرزاق رحمه الله عن ابن المبارك قول أم عطية لم نرى الصفرة شيئا والكدرة شيئا إطلاق يقيده الحديث الآخر والرواية الأخرى كنا لا نعد الصفرة والكدرة بعد الطهر شيئا. بهذا الإطلاق قيد بهذه الرواية لأنه لو قالت كنا لا نعد الصفرة والكدرة شيئا يبقى قبل الحيض بعد الحيض وسط الحيض هي ليست بشيء. يعني المرأة إذا انقطع الدم وجاءت الصفرة والكدرة فقد طهرت. هذا بلازم قول المعطية. لكن الرواية الأخرى رواية مقيدة قالت كنا لا نعد الصفرة والكدرة بعد الطهر شيئا. طبعا بعد الطهر قبل الحيض يعني بعد الطهر دي تأتي بأنه بعد ما رأت الطهر وتأتي أيضا قبل أن ينزل دم فهي ليست شيء من الطرفين. قبل نزول الدم فنزلت الصفرة والكدرة ليست بشيء وإن كان العلماء والفقهاء يرونها حيضا كما سيأتي. طيب وإن طهرت ورأت القصة البيضاء وجاءت بعد ذلك الصفرة والكدرة فليست بشيء. نعم. وقال عبد الرزاق رحمه الله عن ابن المبارك عن رجل سمع مكحولا يقول سألت ثوبان عن الترية فقال لا بأس بها توضأوا لا بأس بها توضأوا وتصلي. هذه المرأة الترية الحامل تحيض. نعم. قال لا بأس بها توضأ وتصلي. قال قلت أشيئا تقوله أم سمعته قال أشيئا تقوله أم سمعته قال ففاضت عيناه وقال بل سمعته. يعني هو طبعا بل سمعته يا منسوب والحق أنه ليس الأمر على الرفع. وقال عبد الرزاق رحمه الله عن رجل عن داود بن الحصين عن عكرمة عن ابن عباس أنه قال كان لا يرى بالترية والصفرة بأسا ويرى فيها الوضوء. نعم جعلها من المستحاضة. وقال هنا يعني الحامل إذا رأت الدم في ذلك. لا مسألة رؤية الحامل الحيض نفصلها إن شاء الله الأسبوع القادم حتى نطيل على الإخوة لكن هي مسألة خلافية. قال المالكية والشافعية يرون بأن الحامل تحيض وهو قول عائشة رضي الله عنها وأرضاها. وقول الحنفية والأحناف يقولون بأن الدم دم فساد. إذا كانت المرأة حاملا فإن الدم الذي ينزل عليها هو دم فساد. لا سيما وأنهم يعني في سبايا أوطاس النبي قال حتى حامل حتى تضع فرق النبي قال لا يطأن أحد. قال النبي في سبايا أوطاس لا توطأ حامل حتى تضع ولا حائل حتى تحيض فجعل حيض علامة فارقة. وقال الحيض دلالة على براءة الرحم والرحم هناك صار مشغولا بالحمل فلا تحيض. وهذا تفصيل إن شاء الله سيأتي تفصيله حتى لا أطيل على الإخوة. جزاكم الله عنا خير الجزاء. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك. جزاك الله خير.